كل عام وانتم بخير، ينعاد عليكم بالخير والصحة والعافية يا ربي. ما اريد بس الصحة والعافية والله، بدونهن وين؟ وشوية رزقات ان شاء الله، ربي يديمها عليكم، يحفظكم، يحفظ عوائلكم. ابو الكاميرا قرب علي شوية والله لو يا ربي من العايدين ان شاء الله. ما ادري انتم عايدين لو لا. جمعة خير وبركة عليكم. اليوم جمعة، هو احنا دائما نقرا باكر عقبه هاي، المهم انا حبيت اعايدكم اليوم، جمعة مباركة وايامكم سعيدة، ينعاد عليكم بالصحة والعافية، يحفظكم، يحفظ عوائلكم يا ربي. نتمنى لكم كل الخير والموفقية، الكل حتى اللي يكرهني اتمنى لك الخير والموفقية يا رب. وبجاه هذا العيد وين الله وشوية حنية تصير عندك، كن فيكون. نعم سالم انتبه على هاي الزرعة، قال ماكلاتها الطيور، وصحيح انا ما منتبه عليها. الله شاهد. تعال بالكاميرا، بالكاميرا شلون بكرك، تصدق ميتة، مو ميتة هي عدلة بس اكلن الاوراق. فسويت سالم، تذكرتك اليوم، سالم ابو كرار من النجف، جبت لك خويا اثنين ياكلن وحده. اللافندل احبها، شجرة قصيت ولك نبتة النحل، احبنها النحل. تعال نحولي، نحولي يدور على امه من شفته وشافني. فهاي النبتة يحبنها النحل، وانا احب اللون البنفسجي، اموت عليه. I like it. You like the quality؟ سالم فدوى قلبك، جبت لك اثنين سالم، واحدة هنا، لا والله وحدة سالم وحدة المازن. مازن وماهر دائما وعمر دائما يسألون علينا، فدوى قلبهم ازرق. ربي يديمكم، جمعة مباركة على الجميع ان شاء الله. خلينا نشوفكم هو اسئلة وعرفوا الطيور. اول مرة تطلع شمس، متاخرين الله شاهد، متاخر صار لي فترة. اليوم شمس وباكر قالوا صار لها 10 ايام مطر من ذاك الفيديو قديم. هاي اول طلعت الله شاهد. والكاميرا وخر، خلانا نحكي، جيب التليفون في مال. شباب قبل لا نروح للرخوته، طيب بشيبش معيد، بشيبش شوف شو ملبسينه. تعال تعال شوف البدله. هل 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 خاف شوف هدوم العيد، هل ب50 يورو، الله ياخذك. هل هل come here، come here. طبعا هون جاي نلم، صعدنا هاي اللي كانت يم البلابل، هاي القعدة المفضلة، يعني مو مالتي، ليش واحد يقف الحديقة هاي اللي ورا هاي. خوب خوب هاي الحديقة الله شاهد، هاي الفوق متروكة هاي، لان على الشارع ما تدق لك هنا برج. يعني وين هاي؟ ترى سويت بس سيورة للعنبة، هنا تجي بعد الغراف هم مال القعدة وهاي السوالف. المهم خلونا ننزل جوا للطيور. بشيبش غير اسده هسه، على شنو نسده؟ والله هاي القعدة بعد كلها تتنظف، عندك هواي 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 شغل عندي، بس ايدي لازمتني، بس شوي شوي جاي يصير احسن الحمد لله والشكر. نعم الكمرليات دخلتهن، طلع لكم الرخوته، انتظرونا. نعم الرخوته طلعتها لكم. الافراخ بعد الاسبوع يعني ها هي لازم ندربها. هذا فرخ شوفوا طلع، خلاص شوف شو تروح الجقارة. محاسن محاسن مبدع اليوم، شمس بدع لنا شوية تغريدات. بعد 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 مالاتك القويات وينه؟ عليه صوت رهيب. المهم شوف نسيت روحي. الفيديو الجاي طبعا كلش حلو، لان رمضان خلص الحمد لله والشكر بخير والصحة وعافية. هسه راح نبدي تحشيش وضحكة القديمة مالتنا، جيب بطن واضحك. باكر راح اشبحكم ضحك على واحد لازق لي صار له اسبوع. باكر لو باكر لو عقبه، اقصى شيء عقب باكر. المهم الرخوته يخبلن طبعا. التك المفضل هي ايما، هاي هي وفحلها الطيرة، والله جبتها من نهاية النمسا، رحت تعنيت لها هي هاي الطيرة، هاي الطيرة رحت لها من نهاية النمسا، هاي كانها بمسكي. هذا فحلها، شوف افراخها ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا فرخ صغير، وهذا البطويرني بن السود، هذا وهذا ابوهم ذاك البتار. وخير من الله عندنا هسه كم فرخة هنا؟ 1 2 3 4 5، 5 فرخات. هذا العذاب كله يلا 5. اي، لان برد برد وماتت فرخات. وعندنا هنا هم بعد فرخات بهذا العمر. عندك بهذا العمر هنا، هناك فرخات همه. هنا بيض، هنا بيض مثل ما تشوف. هنا بيض، هذا البطويرني، اموت على البطويرني. هسه ان شاء الله راح يبدي تخريجها، يعني ما ظل، بس هسه بعدها، يعني بعد هاي تضيع شوية شويه، 5 ايام ونوب نصعدها بالكركور. yes، سالم وكل العالم الطيبة والعوائل الجميلة، ربي يحفظكم، الخير والموفقية. سالم نزرع زرعاته وحدة، سالم وحدة وحدة، المازن وماهر. مازن دائما هو منا الشهر الثامن إن شاء الله كل المتابعين نجيب لهم زرع. نعم، شوف هذا الرخت قام يتلاعب، هذا لازم هسه ينفصل. خلينا نشوف، ناخذ نظرة هنا بسيطة. شعلب حمر شو ما قافات، يما الشغلة مو زينة. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. بنك تراجي، هاي بنك الطيرة مبينة. هذا لا أدلع، حلو. جبعة بجبعة، قمشة بقمشة. معبر ريشة، معبر ريشتين، مو حلو هذا الأدلع. انت شنو؟ حلو، جبعة، حسبتني بسرعة حميد. وهاي ايش قد؟ هم جبعة، حلو. وبنك كلش حلوة الطيرة. الفحل يعني دلوعي، بعدين نرجعك على امك، خير من الله. شعل بسود ما بينا حيل كان. المهم الدجاج بقصص هواي هي. حبينا بس هسه نسلم عليكم ونعايدكم، كل عام وانتم بألف ألف خير. كل ساعة عيتن لو تلاحظون، وإن شاء الله انتظرونا باكر أو عقبه، فيديوهات حلوة، فيديوهات جميلة، ترجع العلاقات القديمة. yes of course. خلينا نطلع الحمر، خلي تروح البوخة، البوخة، البوخة مال. يا الله، 10 ايام والله ولا سكتت، مطر مو طبيعي وبرد، ولا تقول شهر الرابع نهايته، راح نطب بالخامس وبعدنا. طبعا هذا البندوق، هذا البندوق فيلم فيلم فيلم. يا الله، yes، باكر اشتري عيدية. نعم، عيدية للطيور. باكر هم ندمج الفيديو، باكر لازم اروح مسواق للطيور، عيديتهن، لازم عيدية، كل شهر عيدية، بس هاي العيدية راح تصير قوية شوية لهن. نعم، هاي الحمر، شو اسمه، هم افراخ جواه. على كيفك، على كيفك، على كيفك. الحمد لله والشكر. ناقصة صفرة، وينها؟ الاصفر نزل. نعم حبايبي، اتمنى لكم كل الخير، كل الموفقية يا ربي، النجاح، ورب تفرحون باطفالكم. نعم، ويحفظ عوائلكم والعافية، ترى العافية غيرها ماكو والله. لا تقول لي شو اسمه، هاي وين ناخذهن ويانا؟ هي مترين يا ستار، الله يبعدني. شو اسمه، منا للسابعة بورا ال40 يكرزون حب. عود يجوك للهاي، ريت القبر يا ناس بي شباك، ادري بي شباك شنو، قرد تباين علي. المهم، فما نريد بس العافية والستر. الحمد لله والشكر على كل شيء. ربي يوفقكم ويديمكم، واشكركم على تعاليقكم الجميلة الكل، واعتذر اكو هواي ما كاتب لهم، لان الله شاهد هاي بعدني اليوم شال الخياط، والله كريم. هسه هم اسبوعين مرضيه، يعني جيب حب وكرز وافتحنا على البلازما. بس المعذره، خاف تطفر كلمه، نسيت روحي، شوف ايش قد احكي. في امان الله، ربي يديمكم، في امان الله. حبايب قلبي، حبيت اشوفكم هذا وين عشعل، وين عشعل، شنو وين لمعة، شوفوا ما شاء الله العاب. طبعا مفرخات، بس ابد ما اوصل وما افتحها وعلى ابو ربي لك واحد، لا، لان ما دام هذا رزق، هذا رزق وخير ما دام هنا. طبعا جوا افراخ، هو هذا اقدر اروح اخذ فرخة واربيها، بس ما اريد، لان راح يشم ريحة ايدك، طائر ذكي بعد ما يجي. محيسن اسكت، خلنا نحكي لنا كلمة. مو بندوق ب60 حظ. هسه باكر من دبش اذا. المهم فحبيت اشوفكم اياه هذا الطائر. طبعا بين رزق وخير، لان بين الطبيعة ما تقدر تربي. هذا مو بلبل، يعني البلبل بالعكس اذا هنا تهده يموت هذا، لان لا اكو نخل لا تمر. فهذا هم متعود على الطبيعة مالته. وعلى شنو ربي عندي بلا بالخير، يعني ما يراد الهي ابد ما اسويها مستحيل. هاي جبتها بس على مود الطبيعة. احنا عندنا اذا كان سنونو قبل ببغداد، اتذكر بيتنا فوق سنونو. السنونو هذا ابو فيل ما يعرفه. المهم سوى عش يمكن جوا الدرج مال البيتونه الفوق، وليت قور وقوره. امه قالت اذا توصل وتفلش العش يا حميد راح ننفقر، در بالك توصل، بالله ابني اذا توصل بصوندي. المهم فهي عاداتنا وتقاليدنا بان خير يجيبها من بركة، هو الرزق من ربك. بس هذا الطير يعني انا احب الطبيعة، الله شاهد اموت عليه. يعني باع عليه شلون يروح يجيب. اول شي لمعش، ما صورته من لمعش لان امطار، لم العش وبزرن هسه وقاعد يوكل بيهن، كل ساعة يجيب له دوده ويدخل الطيرة والفحل. وهنا طائر شو اسمه هذا بالعراق اللي المطعم اللي والله شوف تغديت بيه مرتين ونسيت اسمه، زرزور، مطعم زرزور. تحياتنا لابو المطعم، بس كثر شوية اللحم، شنو السالفة؟ المهم تحياتنا اليم الفلكه مطعم هنا زرزور معشش الفوق والجو، ما يخلي اي طائر يجي غيره. هذا المينا الحلو ما يخلي، استحلها بس له هناك. بس الزرزور عيني ما ادري بيه هيك يغرد اولي يابه، فالتغريد عليه الزرزور مو طبيعي. هذا طائر المينا هنا عشش، خل اشوفكم اياه. هم رزق وعافيه، بس غدرني بعد ما اقدر اشعل نار هنا خطيه، شفته بس اشعل نار يطفر. خل اشوفكم اياه. طبعا شوفوها، انا ما اريد ادخل لها لان هي الطيرة جوا. هذا هنا عشه، ان شاء الله اجيب الدرج واصعد. شوفون شي؟ نعم هذا العش مال شو اسمه. هو انا جبت الدرج انت تشوفها بي ما تفرخت، بس همه ما مستحيل اخذ فراخ لان بعد ما تجي هنا والرزق يروح وياها. بس الرزق فوق كل هذا تريد بعد حميد، حمدك وشكرك يا الهي يا مولاي. المهم حبايبي ردت اشوفكم هذا المقطع الجميل. واليوم الجو يخبل، بعد عندنا تلملم وهاي لازم اسويها والفوق، وهي شوية شوية لين ايدي هسه والله موتتنا بيدك، ادري باتريها هو خياط. على كل انتظرونا على الفيديو مال الاحد، لو نزل الاحد هو السبت يمكن اسوي، لا والله الاحد انتظرونا الاحد. جيب حب شوية شامية، وانت من تجي بطريقك جيب لهم بقلاوه. عيد الله، اصرف رحمه للعباس، شو وقت تصرف؟ نعم عندي يا اخي الفختايه صار لي قد ما شايفها مالتنا الرصاصيه. هاي الفختايه شوفون يم محيسن، بس هو ما يخليهن. الفختايه مالتنا القديمة مالهن، شوفوهن، هاي الطيرة وهذا الفحل. شلون عرفت انهم؟ والله من راسهن. هم معششه بهاي الشجرة. انواع الفخات مو بس فني، يعني شفت لي اكثر من 3 انواع هنا. الطبن هناك فوق، فني هنا، اكو فختايه بيها احمر ملقطه هم هنا، كلش حلو. فاخلي لهم خبز وحنطه وهن يجني. الدجاج ما يسوي لهم شيء، محيسن صار عاقل الا بالعودة. يلا تمشي عادل، تهجم علي من الانبياء بسيطة، اذا ما خنقك ولك صار ليش قد ادور عليك. What you doing؟ هذا منو؟ رمبوري. والله شريف وما ضربنا بوري. رجع اعطيته له ورجع، لان هو الولد ابو التور مو بعيد منه. يعني معقول المخلف هيك يجي؟ انا ادري بالتار ذكي. هذا رمبوري يا اخي، ماكو انشه يروح يمه ياكل يشرب يرجع لي، خبلني بعد ما اوديك له والله. ها هي رمبوري، ما اوديك ودعتك ما اوديك. العب يلا حبايبي، شوف الفيديو ايش قد صار.